ولك شنو هذا البرد؟ بعد بس الثلج مالي. ولك يا باردة، والامتحان اليوم لسنا ضربنا بيها بوري. بابا كله صعب. يعني بس اريد افتهم انا شو مسوي بحياتي. شكو؟ يعني ايش فيك؟ لك من 2 الصبح ل2:15 الصبح نفس اليوم. حلال، حتى لو تقرا نص ساعة هم هي صعبه. لك اربع اسئله. مستحيل، خرب، الا شنو من الاسئله؟ سخيفة سخيفة سخيفه. شنو سخيفه؟ شنو سخيفة سخيفه؟ تجاوب. مجاوب؟ مع وجهه، كيف تجاوب؟ اقول لك رفرف علاوي. هي طير. صعبة. استمتع. حل سؤال، عازمكم، حل سؤال علاوي سهل. لا، حل سخيفه، انا اقول لك حله، مو اقول لك سخيفه، اقول لك حله. حل. حل، يلا. يا من قاعدين. يلا، السؤال الاول. 10 يطلع الناتج بدون ما اطلع على الاسئله. اعطيني اعضك من خشمك هسه. هسه صعدت يم الاستاذ قال له 15، وين الزولف انت؟ يلا، 175، امشي، النجاح كلش زين. زين، اقف اقف اقف، السؤال الثاني. بس بقول لكم سخيفة الاسئله. لا، السؤال الثاني. قاتل احد بالموضوع. السؤال الثاني. جذر 3 يطلع بالاخير. لا، 0.5. زين دوقة، بعد سؤال. 0.5. السؤال الثالث شلون حليته هذا؟ 150 نفس النجاح. السؤال الثالث شلون حليته؟ السؤال الثالث. ايه. معادلة شو اسمه فيثاغورس، هاي مثلث تربيع. غلط حبيبي، مو هاي. مو هاي. عندي curve 15 تكون امشي النجاح. تعال، السؤال الرابع. السؤال الرابع. ايش قد طلعت اخر رقم من الاخير؟ آخر تعال. شيء، آخر خطوة. هذا الرقم اخر شيء ايش قد؟ 0 0 7 8. لا لا لا، هو هسه سالته قال اجى اسيا. مو اسيا. بالنسبة للعزيمه.